قال نبينا صلى الله عليه وسلم: يبعث المرء يوم القيامة على ما مات عليه. والله لو أردت أن تقرأ حديثا خطيرا لن تقرأ أخطر من هذا الحديث، لن تقرأ أخطر من هذا الحديث. يبعث المرء يوم القيامة على ما مات عليه. يعني لو مات الإنسان وهو لا يصلي سيبعث عند الله وهو لا يصلي. لو مات الإنسان على معصية سيبعث على حاله على معصية. وتعتقد أن الله عز وجل حينما سترنا في الحياة كم سترنا الله؟ كم سترنا الله في الحياة؟ كم اختبأنا عن أعين الناس وعصينا قيوم السماوات والأراضين؟ كم اختبأنا عن أعين الناس، لكن الله يرى. الله يرى خائنة الأعين وما تخفي الصدور. الله يرى مهما اختبأ الإنسان، مهما ابتعد الإنسان عن أعين الناس سيفضح يوم تبلى السرائر، سيفضح أمام قيوم السماوات والأراضين. لذلك أيها الكرام، إياك أن يغرك ستر الله. ستر الله إما لأمرين، وأختم إن شاء الله. ستر الله لغايتين: إما أن يكون ستر الله رحمة، أن الله لا يريد أن يفضحني ويفضحك أمام الناس، ونحن والله لولا ستر الله علينا والله ما جلس الأخ بجوار أخي. والله لولا ستر الله ما وقفت أمامكم، والله لولا ستر الله ما وقفت أمامكم. لو كشف ستر الله علينا والله ما طاق الأخ أن يجلس بجوار أخي، ولو كان للذنوب رائحة والله ما طقنا أن نجلس بجوار بعضنا البعض. هو ستر الله علينا، هو ستر الله. إما أن يكون رحمة لك، أن الله يرحمك ألا تفضح وألا أفضح. وأما الأمر الآخر لمن يغره هذا الستر، لمن يستره الله مرة فيختار: الله سترني أعيدها، فيعيدها مرة أخرى، فالله يستره. لا يريد الله رحيم، لا يريد. بعضنا أو البعض أو بعض العصاة يغلق على نفسه الباب والجدران الأربع، والله يرسل له الأكسجين من تحت الباب حتى يتنفس. أليس الله بقادر على أن يميته في غرفته وعلى الحال؟ الله يجعله يتنفس، الله يرحمه ويبعده عن أعين الناس. فإذا غره ستر الرحمة جاءه ستر التدرج، أن الله يستدرجه. وهذه مصيبة، إنه الله أول مرة بيسترنا وثاني مرة وثالث مرة ورابع مرة وخامس مرة، لكن في الأخير الله يقبضنا على ما نحن فيه، الله يقبضنا على المعصية، وهذه مصيبة. فنحن نتقلب في الحياة بين ذنب واستغفار، نذنب فنستغفر، نذنب فنستغفر. فالموت سيأتي على الحالين، وفي حالة من الحالين سيأتي إما على الذنب وإما على التوبة. نحن نتقلب، الواحد منا يذنب فيقول يا رب عدت، يعود فيذنب فيقول يا رب عدت. فالموت سيأتي على حالة من الحالتين. فإيانا أيها الأحباب، إيانا أيها الأحباب أن يأتينا الموت على ذنب وعلى معصية. يبعث المرء يوم القيامة على ما مات عليه، فلماذا لا نموت على الصلاة؟